السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد. هذا الفيديو عبارة عن مراجعة للفرض الثاني في مادة الفيزياء والكيمياء للسنة الأولى إعدادي مسار دولي. وقبل ما نبدأ هذا الفيديو لا تنسى الاشتراك ليصلك كل ما ولد في هذه القناة. ولنبدأ. أولا عندنا عندنا في هذا الفرض حسن نراجعو ثلاثة ديال الدروس. الدرس الأول الفوليوم دي ليكيد إيدي سوليد، الثانية الماس دي ليكيد إيدي سوليد، والثالث هو لا ماس فوليوميك. غنراجعو معا داكشي خفيف باش غير نراجعو حيت اصلا نتوما كاتبين الدروس وحنا غير كنراجعو. اولا فوليوم اي كاباسيتي، يعني فوليوم اي كاباسيتي هي الحجم والسعه، حيت الحجم والسعه راه عندهم علاقه بزاف. اولا notion de volume et de capacité. Le volume d'un corps solide, liquide ou gazeux est espace qui occupe. يعني الحجم ديال شي ليكيد او سوليد او غازو، شي حاله ديال اي نوع من الكور هو المساحه اللي كيتواجد فيها. مثلا انت كانسان راه عندك المساحه، الحجم ديالك هو المساحه اللي كاين في ديك الغرفه. ثانيا la capacité est le volume maximal que peut contenir un récipient. يعني la capacité السعة اللي هي الحجم القصوي ديال داك مثلا ديال داك الغيسيبيون. يعني قالك السعة ديال داك الكأس راه مثلا تكب في واحد الكأس تكب فيه النص ديال الكأس غير بالماء، السعة راه ما تحسبش غير الماء. السعة ديال الماء غتحسب السعة ديال الكأس اللي هي الفوليوم ديال الماء وفوليوم ديال لو اي فوليوم دو لير. يعني اللي غتحسب لك الحجم ديال الماء والحجم ديال الهواء. لو اون سامبوليز لو فوليوم بار في، يعني كنرمزوا للفوليوم هو في كبيره ماشي في صغيره، في كبيره. l'unité internationale de volume est le mètre cube. Ce symbole est mètre cube بحال هكا. يعني اليونيتي يعني الوحده العالميه ديال الفوليوم ديال الحجم هو المتر كوب، كتكتب بحال هكا وكترمز ليه اختصار هكا. pour les liquides on utilise souvent les unités de capacité. يعني ما يمكنش الليكيد تحسبوه بمتر كوب واجزاء ديالو المضاعفات ديالو، كنستخدموهم بالسعه. راه فاتين شفتوا الجدول في السنه السادس ابتدائي، شفتوه في الرياضيات والسنه الاولى اعدادي. On utilise souvent les unités de capacité, le litre et ses multiples et sous-multiples. دابا غنمشيو deux unités de volume et de capacité. deux unités de volume et de capacité. يعني عندنا هاد الجداول هادو شفتوهم هنا عطينا شفتوا فايتين شفتوا هذا الجدول. هنا عندنا متر كوب، ديسيمتر كوب، سنتيمتر كوب، مليمتر كوب. هنا ما فاش تبغي تحول راه عرفتوا كيفاش كتحولوا. هنا واحد باش تذكروا، واحد سنتيمتر كوب كيساوي واحد مليلتر كوب. غتمشي تشوف نتايا باش ترسم هاد صافي. ملي تكون واحد هنا اذا تكون مليلتر هنا، سنتيلتر، ديسيلتر، لتر، ديكالتر، هكتور، لتر، وكاين درجه انك تكون حتى الكيلو لتر. انا عرفت واش كاين حيت حنا اصلا كنا قرينا الابتدائي ان الكيلو لتر لا يوجد، ولكن دابا اصبح يوجد. الا تجيكم صدمه غير هو ما كنستخدموش بزاف، ما كنستخدموش لذا داكشي علاش. غنمشيو لدابا ميزور دو فوليوم دان ليكيد. يعني دابا غادي نمشيو احنا اصلا باش كنستعملو ديال الليكيد ما يمكنش نكبوه نديرو الحجم ديالو من غير الا كان لي بروفي دو غراديي اللي هو شفنا بزاف الحوايج بيشار اكسيتيرا بزاف، ولكن الاكثر دقه سميتو لي بروفي دو غراديي المخبار المدرج. هو اللي كان هذا. دابا نشوفوا كيفاش كنحسبوا الحجم ديال شي ليكيد. غناخذوا حنا مثال ديال لو بحال ها هو
اولا poser les prouvettes graduées sur une surface horizontale et verser le liquide dans les prouvettes graduées. يعني يعني زعما غادي نكبوا السائل في هاد لي بروفيت غراديي وخليو السائل تيكون هوريزونتال اي ليبر، يعني سطح حر ومستوي. pour libre le volume exact, placez l'œil horizontalement vers la surface libre du liquide. باش تعرف انه باش تعرف الحجم، خاص العين ديالك كتكون مع داك لوي اوريزونتال، مع داك السيرفاس اوريزونتال ديال داك الليكيد، يعني عينك تكون مستويه كما كتشوفوا هنا. دابا هنشوفوا كيفاش كنستخدموا هاد لي بروفيت غرادوي، يعني لونيتي. يعني قبيله شفنا غير كيفاش نوضعوا كيفاش كنحسبوا، ولكن دابا نشوفوا الطريقه. لونيتي دو ميزور. اولا l'unité de mesure inscrite sur les prouvettes est le millilitre. هنا حيت اولا خاصك تشوف لي بروفيت غراديي في الفرد، راه كيعطيوك هنايا الفوق ديال لي بروفيت غراديي، وتلقى واحد الوحده ديال الساعه غتلقاها هادي يقول لك بحال هكا لونيتي دو ميزور. لونيتي هادي تقول لو مليلتر، كتذكروها بعض المرات. لو فوليوم كي كوريبون à la division division شناهي؟ هي التدريجه. كل واحد شناهي شنو كتمثل؟ يعني هنا 10 كيفاش نطلق على كل واحد التدريجه كل كيديرها على الله، ولكن لا، ملي جات هذيك على الله خاصك تشوف. اولا ركز معايا مزيان، حتنقص الكبير من الصغير على حساب هادوك اللي كيبانوا اللي فيهم الارقام. مثلا 50 ناقص 40 من الكبير ناقص الصغير. ما ديرش 50 ناقص 30، امبوسيبل، ما يمكنش، ما تحسبش ليه. 50 ناقص 40 او 40 ناقص 30، يعني من الكبير ناقص من شويه اللي هابط منه نيشان، او 40 ناقص 30 او 30 ناقص 20 او 10. ما تقولش لي ناقص 0، غير حد هنا صافي. ملي توصل ل10 او توصل ل20 وتلقى تحت والو صافي حبس. فهمتوا؟ كتنقصوا كتقسم على عدد التدريجات اللي كاينين تما. مثلا هنا كاينه 1 2 3 4 5، هتقسم على 5 كتكتب بحال هكا 40 ناقص 30 مقسوم على 5 كتساوي 10 على 5. 10 مقسوم على 5 كتساوي 2 مليلتر لكل تدريجه. Le volume du liquide est 24 millilitres، يعني كنقسمو 2 ملي. فاش منين جاتنا 24 مليلتر، يعني شفنا 10 20 10 زائد 20 10 زائد 20 عفوا هنشوفو 20 وتزادت بجوج تدريجات. هاد جوج تدريجات حنا كيمثلوا لكل تدريجه. كل تدريجه كتمثل لنا جوج، يعني 2 زائد 2 هي 4، يعني 20 زائد 4 هي 24 مليلتر. غنشوفوا مازال لي زيكزارسيس، وغادي توقفوا الفيديو وتجاوبوا على الاسئله. غتكون الجزء الثاني ان شاء الله. سي كونكلوزيون، يعني هنمشيو سي كونكلوزيون. Pour effectuer une mesure de volume avec une provette graduée, il faut déterminer le volume qui correspond à une division. يعني حسك تشوف شحال كتمثل كل تدريجة، شحال كتمثل. وثانيا déterminer la graduation qui avec la surface libre du liquide،
يعني حاسك تشوف، يعني حاسك تشوف فين جات لا سيرفاس ليبر ديال اللي كي يعني السطح الحر ديالو فين وقف. انما تشوف راه ماشي اي زاويه، ماشي مثلا توقف شويه تزيد الفوق التليفون ولا دير مستقيم مع عينك ولا تشوف لتحت. راه يعني هذا يعني راه كل زاويه ديال حاجه تشوف فيها مختلف. يعني ضروري كما وريتكم في هذا التجربه، خاص عينك تكون دايره مع لا سيرفاس ليبر. نمشيو دابا تخوازيامون هي ميزور دو فوليم دان سوليد. راه كنسربي باش تكفيني يعني 12 دقيقه او 13 حتى 16 باش ما نطولش عليكم بزاف. اولا دابا هتشوفوا اولا دو لا فورم جيومتري كيل اولا دابا هنشوفوا كيفاش كيدار شي سوليد. عندنا سوليد جوج، سوليد على شكل جيومتري، شي لا فورم جيومتري، يعني شي هذا راه عنده قواعد ديال الحجم ديالو، حيت قرينا حنايا قواعد. دابا نوريهم لكم. دابا مثلا نشدو واحد لاكلي كما عندنا هنايا، نشدو واحد لاكلي واش عنده لا فورم جيومتري معروف؟ ماشي شبه منحرف، ماشي متوازي المستطيلات، ماشي مكعب اكسترا. تاخذ واحد لاكلي كيفاش كتحسبها؟ دابا غنشوفوا، حيت هادشي غير كنراجع معكم، حيت كون كان درس غادي نشرح لكم مزيان، ولكن دابا غير كنراجع معكم. mettre de l'eau dans les brevets gradués document اللي هي يعني هاد شوف يعني حسبت خد واحد لي ليكيد، واحد ليكيد على حسب اللي بغيتي. يعني تاخد 10 مليلتر ولا 20 ولا 15 ولا 5، مهم ديرو وحسب الفوليوم ديالو. حسب الفوليوم ديالو قبل ما هذا قبل ما تلوح لاكلي. حسب لو فوليوم، لان الفوليوم قبل ما دير لاكلي راه مهم بزاف، ما تغلطوش الله يخليكم. déterminer le volume V1 de l'eau. يعني قال لك حسب لو فوليوم ديال اللي قلت لكم هو 10 مليلتر. troisièmement placer donc doucement le solide dans les prouvettes. يعني هذه تحط لاكلي بشويه، ماشي تلوحها بحال شي حاجه تلوحها في النهر، لا، وحتى الا تزعزع خليه حتى يولي لا سيرفاس ليبر ديال داك الليكيد يولي مستوي. واخيرا déterminer le volume V2 de l'ensemble solide et liquide document 2. يعني هذه تحسب الفوليوم ديال هذا. دابا غنمشيو لوبسيرفاسيون ان. دابا نشوفوا كيفاش كنحسبوا فوليوم كي اولا فوليوم كي كومبريس. عفوا حيت انايا ما كنديرش بزاف باش ما يخسرش ليا في التصوير. correspond à une division A. يعني كيفاش قلنا قبيله كنطرحوا الكبير من الصغير، مثلا ناخذ 20 ناقص 15 او 25 ناقص 20 او 10 ناقص 5 اكسترا. 20 ناقص 15 مقسوم على 5 هي 5 على 5، هي كل تدريجه كتساوي 1 مليلتر. يعني دابا هاتينا ولكن دابا غنحسبوا ديال ثانيا لو فوليوم V1 دو ليكيد دوكيمون 1 اللي هو 10 مليلتر، 10 مليلتر. troisièmement le volume de V2 liquide et solide، يعني فيه السائل والصلب اللي هو دوكيمون 2 18 مليلتر. ودابا لو فوليوم في سي يعني الكلي ولا في سي ولا يعني حسقت في كلي بحال هكاك باش دير في سي ايتيغال في 2 اللي هو الحجم ديال السائل والصلب ناقص الحجم ديال السائل. هي 18 ناقص 10 كتساوي 8 مليلتر. 8 مليلتر هي الحجم ديال الكلي، ولكن ماشي هي مليلتر. خاصك تحوليها لسنتيمتر كوب. يعني غتمشيو ديروا التحويل وتشوفوا 8 مليلتر هي
اصلا هي 8 لتر، يعني واحد سنتيمتر كوب هي 1 مليلتر. هي هي بحال 8 سنتيمتر كوب. كنتمنى تكونوا كتفهموا مزيان معايا. Ces conclusions, pour mesurer le volume d'un solide et de forme quelconque, on utilise la méthode de déplacement de liquide. يعني حنستعملوا هاد لا ميثود اللي قلنا درتها معكم. On verse un certain volume d'eau V1 اللي هو هذا الدوكيمون 1 dans les provets gradués. يعني نكبوا شويه من الماء ما على حسب اللي بغيتي. ثانيا on place le solide de l'éprouvette graduée de l'eau et lire le nouveau volume V2. يعني نشوفوا الفوليوم اللي طلع. واخيرا on calcule le volume du solide VS. اسمحوا لي قلت لكم VS. on fait VC est égal V2 moins V1. نمشيو دابا 2 اللي هو كيفاش كنحسبوا بلا فورم جيومتري. ودابا solide de forme géométrique simple. يعني هذوك درتكم انا غير 3 لانه هما اللي معروفين وهذا بزاف. Le volume d'un solide de forme géométrique simple sont mesurés par le déplacement du liquide ou son calcul à partir de formules mathématiques. يعني ما دير لها هذيك القضيه يمكن لهم حتى دير لهم القضيه ديال لي بروفيت غراديي وإلا كانوا حتى لا فورم جيومتريك ولا جيتي سهل هدير لهم الفورمول ماتيماتيك يعني القاعده ديال الرياضيات. عطيتكم هنا واحد الجدول كي فيه السوليد وفورم جيومتريك والفوليوم. السوليد هنا عندنا كوب وهنا باراليليبيد ريكتانجل وهنا سيلندر اللي هو الاسطوانه وهنا متوازي المستطيلات وهنا المكعب جات من يعني متر مكعب جات من المكعب اللي هو فيه الطول والعرض والارتفاع. يعني هنا الفوليوم ديال الكوب هو V est égal C fois C fois C. يعني الطول عفوا الضلع في الضلع في الضلع. الضلع أس 3 الضلع أس 3 هي الضلع في الضلع في الضلع. ضلع في الضلع في الضلع وليس الضلع في 3 ما خاطئة. الضلع أس 3 راه ماشي هي الضلع في 3. الضلع في الضلع في الضلع. الضلع في الضلع في الضلع. سي في سي في سي. نمشيو دابا باراليليبيد ريكتانجل. هنا V est égal L fois L fois petit l fois H. يعني هو الطول في العرض في الارتفاع. هذه راه اسهل قاعده هي الكوب. وحتى هنايا V هنا الاسطوانه V est égal هنايا هذيك P fois R أس 2. R أس 2 هي R في R. يعني R في R. R أس 2 هي R في R. ولا تجيكم حسن في الحفاظة إلا كانت كتخربقكم هذيك R في R. هنا ديروا P في R في R في H. هي P مع العين P هي 3.14. هي 3.14. يعني مثلا نقول الارتفاع فيه 6 وهذا والشعاع فيه مثلا 2. يعني هنا 3.14 في 2 في 2 في 6. هنا نعطيكم واحد لا غومارك خاصكم ضروري تركزوا عليها. Le volume d'un corps solide ou liquide ne dépend pas de sa forme. يعني الفوليوم ديال شي جسم راه عمره ما غادي يتلاقى مع عفوا مع الشكل ديالو. راه عمره ما يتطابقوا. يعني واخا تكبر الشكل واخا تصغروا واخا تبدلوا. يعني واخا دير عجينه تحطها ديرها في عفوا تحطها ديرها بحال هكا عجينه. يعني عجينه غتلقى نفس الشكل واخا تغير الشكل ديالها.
où les gaz n'ont pas de forme propre, sont compressibles et expansibles. يعني لي غاز الغازات راه ما عندهمش الحجم. علاش؟ لانه هما راه قابل للانضغاط والتوسع. لانه دابا تحسب مثلا ديال شي غاز راه ماشي هو الحجم ديالو، راه يمكن دابا تقلصو وتحسب واحد الحجم ما تلقاش، يمكن توسعو تحسب عاوتاني واحد الحجم وتلقاه ماشي هو داك الشيء. علاش؟ لي غاز ما عندهمش الشكل، ما عندهمش حجم، ما عندهمش حجم خاص. و دابا غنمشيو للدرس رقم 2. انا راه شويه غنزرب. دابا غنمشيو اولا نوسيون دو لا ماس. دابا نمشيو لا ماس. نوسيون دو لا ماس يعني الخاصيات ديال الكتله. La masse d'un corps exprime la quantité de matière qui contient ce corps. يعني بخلاصة أن الكتلة ديال شي حجم ديال شي جسم هو الكمية ديال شي جسم. هو دابا إلا غيرتي من الكمية تغيرت الكتلة. on symbolise la masse par la lettre M. يعني كنرمزو la masse M صغيرة. Dans le système international, l'unité de la masse est le kilogramme. يعني الوحدة العالمية، يعني النظام العالمي اتفقوا أن الوحدة العالمية ديال la masse هي الكيلوغرام. Instrument de la masse de mesure de la masse هي la balance. يعني الأداة اللي كنستخدموا بها باش نحسبوا الكتلة هي la balance اللي هي الميزان. Le tableau suivant dans les différentes unités de la masse. يعني هنا عندنا الطابلو، عارفين نتوما جدول التحويل. ملي غرام، سنتيغرام، ديسيغرام، غرام، ديكاغرام، هكتوغرام، كيلوغرام، ديزيام كيلوغرام، كينتال، الطن. ثانيا mesure de la masse d'un solide. يعني نمشيو دابا ثانيا عندنا هاد دوكيمون 1 اي دوكيمون 1 اي دوكيمون 2. عندنا هنايا دوكيمون 1 لا بالانس روبرت فال. حنا اكثر كنستخدمو بزاف هو لا بالانس روبرت فال ولا بالانس الكترونيك. لا بالانس الكترونيك هو اكثر دقه، انا نسيت ما نقولها لكم. ودابا غادي نشوفوا كيفاش الطريقه كنحسبوا. Pour mesurer la masse d'un solide à l'aide d'une balance de Roberval, il faut suivre les étapes suivantes. On réalise l'équilibre de la balance quand ces plateaux sont vides. يعني réalise ديال يعني البرا تكون افق وتكون البلاطو يعني ما كيتحركوش. ثانيا on place le solide sur l'un des plateaux de la balance et on rétablit l'équilibre en plaçant les masses marquées par ordre décroissant sur l'autre plateau. يعني غنحطوا الكور سوليد ونحطوا معاهم في الجهه الاخرى لي ماس ماركي. لي ماس ماركي هما هادوك. d'abord on calcule la masse du solide qui égale la somme des masses marquées. يعني دي ماس ماركي قلنا هنا في هاد الدوكيمون 2 عندنا 50 كيلوغرام غرام. عندنا هنايا يعني هنايا سمحوا لي نسيت ما ندير ديك كرواسون. ملي كنحطوا مثلا كنحطوا 100 200 مثلا تكون 300 غرام غنحطوها هي الاولى من تنازل ماشي تصاعديا. والله الا كنت تصاعديا بقيتي تماك تنازليا ضروري هذه. وعندنا هنايا 100 هذا غرام يعني كنجمعوهم يعني هو الكتله ديال هاد الكور سوليد. ولكن دابا ماشي حيت ماشي لا بالانس روبرت فال ماشي دابا ملي غادي تحولها للكور سوليد لهذا هنايا لا بالانس الكترونيك راه ما تلاقاش هادشي، تلاقى شي حاجه زايده لان هادشي ما كيعطيش التدقيق. exemple document 2 la masse du corps solide est ms
est égal يعني 50 غرام زائد 10 غرام زائد 100 غرام est égal 160 غرام. دابا نمشيو troisièmement mesure de la masse d'un liquide. يعني لا ماس ديال الليكيد، يعني كيفاش كنحسبوا الكتله ديال شي كتله سائله، عفوا ديال شي ماده سائله. اكسبيريونس عندنا هنايا هادو، يعني هنايا عندنا كنلاحظوا لو بوطون طاغ، مازال نعرفوا كيفاش علاش كتستخدم هذا البوطون طاغ و اون اوف، يعني اللي كنشعلوا بها اون طفيو. ملي حسنا ضروري نشعلوه حس تلقاو 0.0 يعني غرام 0 غرام. الا ما كانت فيه 20 ولا هذا، عرف يا اما خصك تمسح ديك البلاطو اللي هذا تحط فيه منه، اما هذا. دابا كما كتلاحظوا الدوكيمون 2 اي دوكيمون 3. دابا هنشوفوا الطريقه كيفاش كدار. لا ماس ام 1 دو ريسيبيون دوكيمون 2 اللي هو هذا اي 46.3 غرام. دابا هنشوفوا لا ماس ام 2 توتال دو ريسيبيون افيك ليكيد، يعني لا ماس بحال يعني الليكيد دو الريسيبيون. يعني هنايا ثانيا كيفاش هنطلقوها. اولا نشعلوا الميزان او لا بالونز، كنطلقوا فيه 0.0 غرام. كنحطوا لا ريسيبيون فيد، كنحسبوها كنطلقوا فيها 46.3 غرام. هادين نكتبوها في شي ورقه، وغادي نحسبوا دابا نكبوا الليكيد في داك الريسيبيون، غنطلقوا 96.4 غرام. وغادي نقصوا 96.4 غرام من من 46.3. اذا نحسبوا الريسيبيون فيد ونحسبوا الريسيبيون ليكيد، ونقصوا المجموع ديال الكتله ديال الريسيبيون ليكيد لا الريسيبيون فيد. اذا هنايا تلاقينا لا ماس M1 du récipient document 2 اللي هو هادي M1 est égal 46.3 غرام. هنا ثانيا la masse M2 totale du récipient avec le liquide document 3 et M2 est égal 96.4 غرام. ولا masse ML هي M liquide du liquide et ML est égal M2 moins M1 est égal 96.4 ناقص 46.3 كتساوي 55.1 غرام. هنا يعني لا ماس ديال الليكيد هي 50.1 غرام. دابا نمشيو لا غومارك. لا بالونس الكترونيك افيش عفوا هاد لا ماس لا غومارك راه هي زوينه وكتدير لك شي حاجه اللي هي شي حاجه تقدر توقع فيها نتايا، او شي حاجه كتنبهك على شي حاجه. داكشي علاش خصنا نبقاو نتابعو دائما لا غومارك. La balance électronique affiche la masse mesurée avec plus de précision que la balance verbale. يعني قال لك لا بالانس الكترونيك، يعني الميزان ديال الالكترونيك هو احسن واكثر دقه من ميزان ذو الكفتين. قلت لكم اصلا في هذا في التجربه ديال كيفاش كان هذا نقيسوا الكتله ديال شي لاماس، نقيسوا الكتله ديال جسم صلب. L'utilisation de boutons dans une balance électronique permet de remettre l'indication de la balance à zéro pour ne pas tenir compte de la masse du récipient. يعني بمعنى انه هذيك بوطون طاغ شنو هي الاستعمال ديالها. هو ملي كنحسبوا لا ماس ديال الريسيبيون فيد، راه ماشي نقيدوا هذا شي ورقه لا ونعاودوا نحسبوا عاود نديروا ناقص، لا ديك كتعذب بزاف.
فلهذا بوطونطار ملي كتوركي ليها ما كتبقاش تحسب الكتله ديال الريسيبيون ديريكت، واخا يكون الريسيبيون فوق منها راه ماليش تحسب الكتله ديالها، ولكن تديري الريسيبيون فيد وعاد باش توركي بوطونطار وتكبي اللي هتكبي هذاك السائل وهذاك غير لا ماس ديال داك السائل. داكشي اللي زوينه البوطونطار. لا ماس دان كور ne dépend pas de sa forme، يعني عاوتاني حتى الحجم قلنا la masse d'un corps ne dépend pas de sa forme، حتى الحجم قلناها ليه ضروري لان الحجم هو المساحه وليس الشكل ايضا، لانه الكتله راه واخا ديك الساعات كتله واخا تغلط لي معكم في الحجم، لان الكتله واخا تحط واحد العجينه وتديرها في شي شكل وتحطها فوق الميزان هتلاقى مثلا 3 غرام وتعاود تغير لها الشكل ديالها وتحطها وتلاقى 3 غرام، راه امبوسيبل تسداه. نمشيو دابا الكتله الحجميه. دابا نمشيو لا ماس فوليميك. اولا نوسيون دو لا ماس فوليميك اكسبيريونس. دابا نبداو باكسبيريونس عاد باش نمشيو هذا اوبسيرفاسيون، عاد باش نمشيو لا ديفينيسيون دو لا ماس فوليميك. غنشوف واحد التجربه. عندنا هنا واحد l'expérience. On mesure la masse de 3 volumes différents d'eau. Ensuite, on calcule le rapport M sur V. يعني دابا ندير نحسب واحد 3 لي فوليوم، يعني 3 الاحجام ديال المختلفه ديال الماء، وبعدها غادي نحسبوا لو رابور ديال لا ماس على الفوليوم، هي لا ماس فوليوميك. لو فوليوم في ان مليلتر، يعني الحجم ديال حجم الماء بالمليلتر. خدينا واحد 100 مليلتر، 200 مليلتر و 300 مليلتر، وخدينا لا ماس عاوتاني نفس الشيء. درنا ريسيبيون فيد ودرنا البوطونطار وعاوتاني كبينا داكشي ديال لا ماس، خرجت لينا 100 200 300. يعني 100 هذا ما تشربوهاش في هاد المياه اللي اصلا حنا كنشربو. هذا ماء ما فيه حتى حاجه، ما فيه لا ميكروبات ولا يعني مواد يعني ديال مواد اللي ديالك تنظف لينا الماء باش من الميكروبات لا، الماء عادي ما فيه لا ميكروبات، ما فيه لا مواد، ما فيه حتى حاجه. يعني دابا ملي تجربوها نتوما نجربوا احنا في المياه اللي كنشربوا ما تلاقاوش هاد لا ماس فوليميك. يعني دابا لو رابور يعني واحد كنستنتجوا ان لا ماس فوليميك دو لو est égal à الماء التذكير، ماشي الماء اللي ما فيه حتى حاجه، ماء صافي غير ماء ماشي فيه حتى حاجه. ثانيا lorsque le volume de l'eau augmente, sa masse augmente, le rapport M sur V reste const est égal à 1 gramme par millilitre. Le rapport M sur V est appelé la masse volumique. D'abord, يعني 1 gramme par millilitre. دابا راه نجيو نحسبوا في داك الجدول نديروا الحجم فيه لتر ولا ماس نديروا فيها كيلوغرام، غتخرج لي عاوتاني 1 كيلوغرام باغ لتر. سي دابا نمشيو للكونكلوزيون. Définition de la masse volumique. La masse volumique d'un corps est le quotient de sa masse par son volume. On la note ρ. Se prononce ρ. شتيها كيفاش كتكتب وشتيها بحال تسود مقلوبة. Et il s'écrit ρ est égal M sur V. يعني تغلط لكم عندكم عفوا
درت لكم وتلاقيتو هنا لا ديفين هذا درت لكم تلاقيتو واش تقسموا الفوليوم الى الماس ولا ماس القسم. ولكن تشوفوا تلاحظوا ترك تذكروا العنوان لا ماس فوليوميك، يعني لا ماس هي سابقة، هي لا ماس ام سي في. Son unité dans le système international est le kilogramme par mètre cube. En symbole kilogramme par mètre cube، يعني الوحدة العالمية، النظام العالمي بحال هذا بحال الكيلوغرام. unité pratique يعني أكثر استعمال هي غرام بار مليلتر و غرام بار سنتيمتر كوب. دابا نمشيو ثانيا la masse volumique des liquides et des solides. A expérience ضروري. A on mesure la masse de 3 liquides ayant la même volume et on calcule leur masse volumique. خداو واحد ثلاثه السوائل مختلفه وقالوا واش خداو لها نفس الحجم. واش نشوف قالوا واش غادي نشوفوا واش غادي تكون نفس ايضا قيل واش غادي يكون نفس ايضا الحجم. يعني هنا خداو لو اللي هو ماء عادي، ماء اللي هو فيه حتى حاجه، شنو نقول هنا ليكيد، لو عطاونا لي عطانا ويل. الويل اللي عارفين حليب، والويل عارفين هو الزيت. فوليوم في اون مليلتر، خدامين دابا اون مليلتر. عندنا لو عندنا فيه 100، لي 100، ويل الويل 100، حيت خداو نفس الحجم. ماس ام يعني لا ماس اون غرام، خداو عاوتاني الغرام. لو عفوا لو 100، لي 103، والويل هو 90. ماس فوليميك غو ان غرام بار مليلتر. لو دايما حنا عارفين هو 1، لي 0,3 والويل est égal 0,9. هنا حيتاش هنايا واخا خداو نفس الحجم، ولكن لي والويل اختلفوا في لا ماس. يعني دابا هنا شكون لا ماس فوليميك ديالو هو يعني لا ماس فوليميك ديالو هو الاكثر، لي عاد باش لو عاد باش الزيت. نحيد لكم هاد القاعده ديال الويل والزيت والماء كديرهم معا كيطلعوا. الزيت كيطلع الفوق، علاش؟ كيقولك لان الزيت خفيف، ما تبقاوش ديروها لان الزيت ماشي خفيف، الزيت عمره ما كان خفيف. فقط لا ماس فوليميك ديالو، الكتله الحجميه ديالو هي يعني ماشي هي هذه لا ماس فوليميك ديالو هي صغر من لا ماس فوليميك، هي قل من لا ماس فوليميك ديال اللو. دابا غنمشيو لبي. on mesure la masse de 3 solides ayant le même volume et on calcule leur masse volumique. عندنا solide bois fer aluminium. عندنا فوليوم في بار en سنتيمتر كوب، نستعملو سنتيمتر كوب لانه سوليد. عندنا بوا عنده فيه 20 سنتيمتر كوب، فار 20 سنتيمتر كوب، والومنيوم 20 سنتيمتر كوب. اختاروا لهم لا ميم فوليوم. ماس ام اون غرام، يعني اختاروا الغرام. بوا 13 غرام، فار 157.2 غرام، وهنا الومنيوم 54 غرام. يعني لا ماس فوليميك هو ان غرام بار سنتيمتر كوب. يعني البوا تلاقينا فيه 0,65، تلاقينا فير 7,86، والومنيوم 2,7. يعني دابا تلاقينا عندهم ايضا فوليوم لا ماس فوليميك ايضا مختلفه، واخا الحجم متساوي.
Conclusion. B. Conclusion. Chaque corps solide ou liquide se caractérise par une masse volumique. يعني كل كور سوليد أو كور ليكيد يعني عنده ماس فوليميك مختلفة، كل واحد عنده ديالو. Plus la masse volumique d'un corps est important, plus il est lourd. ثالثا, un corps flotte sur un liquide et sa masse volumique est inférieure à celle de ce liquide. Un corps coule dans un liquide si sa masse volumique est supérieure de ce liquide. هادشي مبقاش ندير في حيشة، هادشي هو اللي شرحت لكم في الجداول. دابا c'est exemple de valeur de masse volumique de quelque corps. هنا عندنا عطيتكم واحد شويه ديال sa masse volumique ديال السوائل، بعض السوائل وبعض الأحزاب الصلبة. هنا عندنا كور، عندنا لو لا ماس فوليميك 1، l'huile 0,92، الكول 0,79، or عندنا هنايا 19,3، cuivre 8,9 وفير 2,5. كان هذا فيديو هذا اليوم، أتمنى أن يعجبكم وأن ينال إعجابكم. إذا أعجبكم لا تنسى الاشتراك ليصلك كل ما هو جديد بهذه القناة، وإلى اللقاء. ولا تنسى إن شاء الله فيديو جديد، الفرض في مادة الفيزياء والكيمياء الجزء الثالث والجزء الأخير اللي هو الفرض مع التصحيح. قلت لكم راح ندير لكم تمارين مع التصحيح وإن شاء الله هنديرها لكم، وإلى اللقاء.